اجي انت علاش كدير الكاله؟ علاش كدير الكاله؟ علاش تشد الطابق غبرة الروض ديال البهيم، ديال الحمير ولا ديال البغال ولا ديال بنادم مطحون، وكديرو في كنينكس وكتخشيه في شلاقمك؟ واش انت حمار؟ او تا شت الخنز كدير في فمك اصاحبي؟ اي كفا ما درتي شحال هذا، كفا ما درتي في شلاقمك. سير حيد عليك، الله يرضي على خويا والله يرضي على ولدي والله يرضي عليك. حيد عليك داك الشيء، حيد عليك داك الشيء، الله يرضي عليك والله يعفو عليك. ما تبقاش حمار تبقى تخشي في فمك. انا قلت لك راه نساعدك، ما تقولش هذا راه كيسبني ولا كيعايرني. انا راه عاير من سعدك، انا راه باغي نحيد عليك الخنز. الله سبحانه وتعالى عطاك واحد الفم اللي نقي، وانت كتوسخ فيه يا صاحبي بالخنز، كتوسخ فيه بالخرق. داكشي اللي كدير يا صاحبي حشومه. هو اتقى الله شوية، تخلينيش ننفعل يا صاحبي، ما تخلينيش نسبك ولا نبدا نعايرفك يا صاحبي، نبدا نعرق لك. تخلينيش يا صاحبي نبقى نمعرفك. تا انت حيد عليك الكارو يا صاحبي، تا انت حيد عليك الكارو، حيد عليك الحشيش، وحيد عليك تا انت الشراب. علاش تشرب انت؟ علاش؟ اش كيزيد فيك؟ اش كيدير لك؟ ما كيدير لك والو يا صاحبي، ما كيدير لك حتى حاجة. هاد البلية كاملة ما كدير ليكم حتى شي حاجة، راه جربناها ولكن ما لقينا فيها والو، ما لقينا فيها نتيجة. حنا جربنا كل شيء ولكن ما لقينا فيها حتى شي حاجة. يعني راه المهلكه، مهلكه للجيب والمهلكه للذات. يلا سير الله يرضي عليك، حيد عليك داكشي، الله يرحم لك الوالدين. انا راه غير من سعدك، راه ماشي تنسب فيك ولا تنقول لك شي حاجة اللي ما كايناش. انا غير من سعدك، بغيت صحتك تبقى صحيحه وتبقى ناضي وتبقى زوين وتبقى نقي. دوش، توضى، وصلي، ولبس حويجات زوينين، كل ماكله زوينة، وما تبقاش دير صاحبي طابة في فمك وتخشيها في قنانفك وحالتك حاله صاحبي، وتضرب في الكوار وتضرب في الشقوفه وتضرب تشرب في الخنز، الشراب خانز، الروج كيصطموا عليه برجليهم اصاحبي، كيصطموا على العنب برجليه باش كيصاوبوا لك انت باش تشرب داك الخنز. جميع الانواع، انا كنهضر على جميع الانواع اللي كيديروا بحال هذا الشيء هذا، اللي كيديروا هذا الشيء ديال المخدرات. الله يعفو عليكم وصافي، الله يعفو عليكم. هذا الشيء اللي نطلب ليكم. السلام عليكم.